السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفوا في هذا الفيديو صحيح ديال l'exercice numéro 2 أو deuxième exercice concernant l'équilibre d'un corps solide sous l'action de trois forces. Donc l'exercice, on considère deux plans P1 et P2 inclinés d'un angle alpha égale 30 degrés. إذا هنا alpha égale 30 degrés. هنا وهنا. عندي plan P1 وعندي plan P2. S est un solide de masse M. R est un ressort, on a un ressort ici, de masse négligeable et de longueur à vide L égale à 0. La longueur à vide de le ressort égale à 20 cm. Et de constante de raideur K égale 100 N par mètre. Donc la première partie, le solide S est placé sur le plan P1. De la première partie, il y a la figure 1. Le contact est supposé sans frottement. On néglige les frottements. نقولوا بان عندنا لي frottements يعني négligeable ولا sans frottement. À l'équilibre, le ressort s'allonge de delta L égale 2 cm. يعني l'allongement du ressort ملي كنعلقوا فيه لو كور S كتكون كتساوي 2 ديال سنتيمتر. إذا la première question, faire le bilan des forces extérieures qui s'exercent sur le solide S, des points là, et les représenter. بيان سير كنت شرحت في الفيديو ديال الريزومي ديال الدرس بان باش نصاوبوا يعني حل في ان اكزرسيس ديال لا ميكانيك خصني نتبع يعني واحد مجموعه ديال الخطوات. اذا هنا هاد الخطوات سواء طلبوهم مني او ما طلبوهمش مني فانا كنديرهم. اذا اول حاجه طالبين لا بروميير كيسيون هي فيغ لو بيلون دي فورس اكستيريور كي سيكزيرس سور لو سوليد اس. فانا اول حاجه كيخصني ندير سيستيم ايتودي لان ما يمكنليش انا نخدم على ان سيستيم اللي انكوني، يعني خصني بعدا نعرف علاش من سيستيم غندير ليتود ديالي. اذا سيستيم ايتوديي كنديرو اونتر دو كروشي، ومني كنجيب سيستيم كنمشي لا بروميير كيسيون وهي اللي كتبين لي شمن سيستيم غندير عليه ليتود. اذا لا كيسيون اش كتقول لي؟ فيغ لو بيلون دي فورس اكستيريور كي سيكزيرس سور لو سوليد اس. اذا سوليد اس ديالي هو سيستيم ايتوديي، دونك solide S. La deuxième chose كنديرو يعني لا بيلون دي فورس، يعني هادشي سواء طلبوه مني ولا ما طلبوش مني فانا كنديرو بيلون دي فورس. هنا مطلوبه بيلون دي فورس. اذا لو كور اس ديالي فهو الي اون اكيليبر سو لاكسيون دو 3 فورس. شنو هما هاد لي فورس؟ اذا اول وحده اللي ساهله بالنسبه لي انا هي لو بوا بي. اذا غادي نحاول هنا. اذا لو بوا بي، اذا بي، اذا هنا من بعد عاد كيطلبوا نمثلهم فانا غادي نقولهم يعني كيكونوا باينين ليا. اذا هو بي كنديرو بالفيكتور هو البوا دي كور اس. ثاني حاجه هي لا رياكسيون دي بلون. اي جسم محطوط على بلون فهذاك البلون غيدير عليه واحد لا رياكسيون. يعني توجور فين نشوفوا واحد لو كور سوليد اس ندير سور ان بلون كنديرو مباشره مور لو بوا رياكسيون دي بلون. رياكسيون دي بلون. والثالثه هنا لو كور ديالي مشدود بان غوسور، دونك غادي ندير تي اكسيون او طونسيون دي غوسور. طونسيون دي غوسور. هنا تي فانا كنولي التمرين ديالي وكنشوف واش عطينا شي نوطاسيون. اذا الا وليت هنا كنشوف في لا كيسيون نيميرو 2 داكشي علاش كيخصني دائما نبقى نقرا يعني ليكزيرسيس كامل هنا غير تفاديا للوقت ما قريتوش كامل. اذا ولكن نتوما في الورقه ديال الامتحان كيخص يتقرا التمرين كامل. اذا هنا في لا كيسيون نيميرو 2 كالكولي لا فالور دو لا طونسيون تي 1، دونك هنا في لا نوطاسيون غادي نعطيها تي 1 باش تبقى التمرين ديالي لي فورس ديالي غاديين مع التمرين ديالي. دونك هادو هما لي فورس اللي عندي قالك اي لي ريبريزونتي، دونك كنديرهم هنا سون ايشيل يعني امان لوفي يعني ما غنديرش ليشيل. اذا كاين تي، انا تي د الغوسور يعني غير هنايا نتوما تصاوبوهم بالمسطره ويكونوا بيان صوانيين. غير هنا انا ما عنديش مسطره اللي كنبينهم. اذا هنا غندير لو بوا بي كيكون دائما فيرتيكال مع لو بلون اوريزونتال. وهنا بويسك ما عنديش يعني لي فروتمون فغادي تكون ار هي ار ان. اذا غتكون ار هي ار ان. عاود ما كنكتب ار ان كنكتب ار.
إذا كتكون هذه هي ار، و ار كتكون دائما بيربونديكولير على لو بلان دو ديبلاسمون. إذا هادو هما لي تخوا فورس اللي عندي بي و ار و تي، وهنا درت لهم لا ريبريزونطاسيون ديالهم. بيان سور نتوما كديروا لا ريبريزونطاسيون يعني بمسطره ويكون داكشي بيان سواني. هنا يعني بينت هنا لي فورس، هنا ما عنديش مسطره. فإذا هذه la première question. La deuxième question, calculer أو la valeur de la tension T. هنا T أنا كنعرف من الدرس أن T إيكال K فوا دلتا L. إذا هنا غندير لا T1 باش تخلي لا نوطاسيون ديالي غادي هي هذيك مع التمرين. إذا أنا هنا T فكنحسبها إلا كان عندي يعني ليكسبرسيون ديالها، عندي لي زيليمون ديال ليكسبرسيون ديالها، سينو كنمشي لكونديسيون ديكيليبر وكنحسبها. هنا فعطيني كا لا غيدور دو الغوسور كاينه، عندي دلتا ال، فهنا غندير ابليكاسيون نيميريك سامبل وغادي نحسب تي مباشره. إذا تي 1 إيكال شحال هي كا؟ قلنا هي 100 نيوتن بار متر فوا دلتا ال، لالونجمون دو غوسور هي 2 سنتيم، إذا هي 2 أو لا لونغور لينيتي في لو سيستيم انترناسيونال هي المتر. دونك هاد 2 سنتيم خصها تحول لمتر، هي في 10 على بويسونس موان 2، دونك كتعطيني بالمحصلة 2 نيوتن. دونك تي 1 إيكال 2 نيوتن. Troisième question. Écrire la condition d'équilibre. إذا شنو la condition d'équilibre؟ هي إذا هنا باش يكون يعني لو كور ديالي اون équilibre خص لا سوم فيكتوريال ديال لي فورس اللي عندي يكونوا ايكال ا زيرو. شنو هما لي فورس اللي عندي؟ كاين البوا، يعني غندير بي بلس تي 1 بلس ار ايكال زيرو. اذا هذه لا كونديسيون ديكيليبر. اذا غادي ندوزو يعني لا كيسيون 4. هنا في لا كيسيون نيميرو 4 يعني هنايا طلبوا لي لا ماس ام، فهنايا فانا اوتوماتيكمون بعد ما درت يعني لا كونديسيون ديكيليبر فانا عارف غادي نخدم سوا غادي نخدم بالبوليغون دي فورس، سوا غادي نخدم بلا ميثود اناليتيك، يعني على حسب اللي كتسهلني. وهنا ما فرضوش عليا فانا كنختار اللي بغيت، ولكن كما شفنا في ليكزارسيس نيميرو 1 بانهم قالوا لي كالكولي بار دو ميثود، فانا يعني خدمت بلا ميثود دي بوليغون الى ميثود اناليتيك. ولكن هنا حيت بقى لي لو شوا انا كنخدم بلا ميثود اللي كنعرف انا، ولكن ننصحكم دائما انكم تحاولوا تخدموا بلا ميثود اناليتيك لان هي اللي غتحتاجوها في الثانيه باك. اذا دائما غادي تحاولوا انكم واخا هي صعيبه شويه ولكن تحاولوا انكم تخدموا بلا ميثود اناليتيك، وهي اللي غنصوب بها هاد لا كيسيون هادي. اذا هنايا باش نجاوبوا على لا كيسيون فانا خديت الشكل، يعني حاولت نكبر الشكل يعني الماكسيموم، فهذا هو يعني الشكل ديالي. اذا هنايا اول حاجه كندير هو انني كندير لا ريبريزونطاسيون ديال لي فورس ديالي، يعني اعمل لوفي كما قلت لكم. اذا هنا عندي لو بوا بي، عندي ار رياكسيون دي بلون، وعندي لا فورس الثالثه هي تي، هي لا طونسيون دي غوسور اللي سميناها تي 1. اذا هنا من بعد اش كندير؟ كنمشي كنصاوب ان غوبير. هنا غوبير يمكن لي نديه في بغيت، سواء انني ندير ان غوبير بعيد وندير ليه لي فورس، سواء انني ندير ان غوبير يعني في الشكل ديالي. وهنا اللي غنديرو في هذه الحاله هذه على ان من الافضل يعني بالنسبه للناس اللي ما كيدوخوش في الرسم، فمن الافضل انهم يديروا الغوبير يديروا السونتر ديالو هو السونتر دينيرسي جي ديال لو كور اس. اذا غادي نديرو لاكس او اكس، هنا نديرو ان اكس هنا في هذه الحاله غادي ناخذ هذا هو او. اذا غناخذ او غناخذ اكس هنا، وغادي تكون هذه هي اي ديالي اي، وغادي ناخذ لاكس او ايكغيك، وغادي تكون هذه هي الجي ديالي. هنا في هذه الحاله لاحظوا بانني خديت ان غوبير لي سونتر ديالو كوانسيد افيك لو سونتر دينيرسي جي. من بعد ما كنصاوب الغوبير هنا، فهاد لو شوا دو غوبير هو خصو يكون مالع، يعني ماشي اي طريقه كندير الغوبير. كندير الغوبير بطريقه باش ان يعني لا ماجوريتي دي فورس اللي كيكونوا عندي يكونوا كينطابقوا مع لي زاكس ديال الغوبير. بحال هنا خديت الغوبير اللي جوج ديال لي فورس اللي هما ار واللي هما تي، كيفاش جبتهم كوانسيد. تي 1 جات كوانسيد مع لاكس دي زيكس، و ار جات مع كوانسيد مع لاكس دي زيغريك، باش تجيني هنايا الامور ساهله في لا بروجيكسيون ديالهم. اذا نمشيو نديرو لا بروجيكسيون ديال هاد جوج لي ساهلين، لان بي انكليني ف
نخليوه هو التالي. اذا هنايا الا مشيت درت لا بروجيكسيون ديال ار، فكندير ار، كندير او اكس او ايكغيك، وهنا كتكون عندي ار اكس ايكال ار ايكغيك ايكال. اذا لا بروجيكسيون ديال ار سويفون او اكس. هنا لا كانت عندي شي فورس، لا كان لا لين دابليكاسيون ديالها، لا طولت يعني خط التأثير ديال ار هنا. اذا اش كنلاحظ بانه الي بيربونديكولير مع لاكس دي زيكس. والا كانت شي فورس لا لين دابليكاسيون ديالها بيربونديكولير مع ان اكس، فلا بروجيكسيون ديالها على داك لاكس كيكون كيساوي زيرو، بمعنى لا بروجيكسيون هنايا كتساوي زيرو ديال ار. اذا الا مشينا على ار لا بروجيكسيون ديالها على ايكغيك فهي نفسها الكوانسيد مع لاكس، وفين غادية في المنحى، وي مع المنحى والجي. اذا غناخذها هي وسين بلس يعني موجبه. اذا هذه بالنسبه لار. دوزو لتي ان. اذا تي ان كذلك كندير لها لا بروجيكسيون ديالها سويفون لاكس او اكس وسويفون لاكس او ايكغيك، كتكون عندي تي ان اكس ايكال اي تي ان ايكغيك ايكال. اذا هنا تي مع لاكس او اكس، لاحظوا بان الكوانسيد افيك لاكس او اكس، وراها غادية معاه في نفس المنحى، إذا هي نفسها، إذا هي تي ان. ومع لاكس او يكريك لاحظوا بأنها متعامدة مع لاكس او لو سيبور ديالها متعامد مع لاكس او يكريك، في هذه الحالة لا بروجيكسيون ديالها كتساوي زيرو. إذا هنا بي لا بروجيكسيون ديال بي، فكندير بي كذلك غندير له لا بروجيكسيون ديالو سويفون او اكس سويفون او يكريك، وغتكون عندي بي اكس ايكال اي بي يكريك ايكال. هنا بي هو انكليني، وبطبيعة الحال ما غاديش يكون منعدم على شي اكس من لي دوز اكس، اذا كاين فيهم بجوج. كندير بي. اذا غادي ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس او اكس وعلى لاكس او يكريك، وهنا كيجيني بان هذا هو بي، هذا هو بي اكس، يعني نبدلو شويه اللون، يجيني هذا هو بي اكس، ولا درت لا بروجيكسيون هنا كتجيني هذا هو بي ايكغيك. اذا هذا هو، يعني ما عنديش المسطره، يعني اسمحوا لي ما عنديش المسطره. اذا هذا هو بي ايكغيك هكاك. اذا من بعد ما كندير لا بروجيكسيون، فهنا كيخصني هاد الفا اللي هنا نديها لهنايا عند لا بروجيكسيون ديال البوا. فهنا كيفاش كندير؟ انا كنختار هنا مثلث. اذا المثلث اللي هنا اللي عندي هنايا، اذا اللي تابعوا دابا بالصفر، كتلاحظوا بان سي ان تريونغل اللي هو ريكتونغل، يعني كناخذوا سي ان تريونغل ريكتونغل. اذا اسمحوا لي ما عنديش مسطره، ولكن كنحاول نبينوا لو ماكسيموم. لاحظوا بان تريونغل ريكتونغل. هنا كيبقاو ليا، يعني كنقول الفا اما غادي تكون هنا او غادي تكون هنا. علاش؟ كنعرف بان الفا اصغر من 90 درجه، اذا هذه زاويه قائمه، هذه ما عليها هضره. اذا هنا كيفاش كنتبع ديك الفا؟ الا تبعت ديك الفا، فلاحظوا لاستيوس اللي هضرنا فيه في الفيديو اللي قبل، هو انني كنمشي نشوف هاد النصف المستقيم اللي حاد لي هاد الفا، وكنمشي نتبعو مع من متعامد. لاحظوا مع من كنلقاه متعامد مع هذا. اذا متعامد مع هاد النصف المستقيم هذا، وكنمشي نتبع هذا، كنجي تابعو مع من كنلقاه متعامد مع هذا، يعني متعامد مع هاد النصف المستقيم هذا. هذا اش كيعني؟ هذا كيعني بان ديك المره قلت لكم الا كان عندي جوج ديال المستقيمات او انصاف مستقيم كيحدوا واحد الزاويه الفا، والتعامد الاول مع الاول والثاني مع الثاني، فتا هذه كتكون الفا. انا شرحتها في الفيديو اللي سبق. اذا كذلك هنا لاحظوا هادو غادي متعامدين، كنقولوا بيربونديكولير دوز ا دو، يعني الاول مع الاول والثاني مع الثاني. اذا هنا هادو بجوج، هذا وهذا كيحدوا زاويه الفا، فكذلك حتى هذا وهذا كيحدوا يعني لونغل الفا هنايا. اذا هذه لونغل الفا اللي كاينه هنا، واللونغل الفا فهادو متقابلتان بالراس، فهذه هي الفا كذلك، او الا بغيتو ديوها بمتوازيان وقاطع، او اذا هذا متوازي هنايا. لاحظوا بان هذا وهذا كي دايرين متوازيين، يعني متوازيين، وهذا قاطع لهما، اذا هذا كيقطعهم بجوج. اذا هنا كتبان بان هاد الفا وهادو مالهم متقابلتان
بالرأس، وبالتالي هاد ألفا هي هاد ألفا، وصافي. هنا فاش كنلقى ألفا كما قلت يعني كنكون ربحت. هنا غادي نولي لا بروجيكسيون ديالي. اذا هنايا غادي نمشيو نشوفوا بي اكس كي دايره. بي اكس قلنا هي هذه، يعني هي هذه بي اكس كي داير لو سونس ديالها مع لاكس او اي، يعني في لو سونس اوبوزي، دونك كندير لها الموان. هنايا انا عارف بان وحده فيها غنحطو فيها السينيس، وحده غادي نحط الكوسينيس. اذا فين غنحط السينيس وفين غنحط الكوسينيس؟ هنا كنقول انا ستيس، الا كان عندي الضلع اللي كيشوف الزاويه، بحيث الا حطيت هنا شي كاميرا ولا شي عين، يعني اش غادي تشوف ليا؟ غتشوف ليا هذا الكوط هذا اللي هو بي اكس. اذا لو كنت باغي يعني القياس ديال الضلع اللي كيشوف الزاويه، فانا كنحط سينوس. وإلا كنت كنشوف باغي او الضلع اللي عندي به الغرض يعني محاذي للزاويه، فكنحط الكوسينيس. اذا هذا كما لاحظتوا فبي اكس كيشوف الزاويه الفا، اذا حطيت السينيس. نمشي لبي ايكغيك. بي ايكغيك كذلك فاش كنمشيو نشوفوا لو سونس ديالها، كنلقاو لو سونس ديالها مالو غادي اوبوزي مع لاكس او جي، وبالتالي غادي ندير لها حتى هي لو سين موان. اذا هنايا بغيت بي ايكغيك اللي هو هذا الكوط هذا، وهذا مالو مع الزاويه. اذا بغيت هذا الكوط هذا، وهذا كيدير مع الزاويه الفا، كيقيس الزاويه الفا. ها هي كيقيس هذه الزاويه الفا. اذا ملي كناخذ الضلع اللي كيقيس الزاويه، فكنحط لا فالور الكوسينيس، او كنكون انا درت لا بروجيكسيون ديال بي اكس و بي ايكغيك. اذا هنايا انا درت لا بروجيكسيون. من بعد ما درت لا بروجيكسيون فغادي نمشي نجاوب على التمرين اللي طلبوا ليا لا ماس ام. يعني هنا راه ما نساوش باننا كنصاوبوا يعني لا كيسيون نيميرو 4. اذا هنايا فكنخدم عندي دو زاكس. اذا عندي درت لا بروجيكسيون على لاكس او اكس على لاكس او ايكغيك. عندي هنا بي اكس زائد بي ايكغيك زائد ار ايكغيك، او عفوا بي اكس، عفوا. اذا هنا بي اكس زائد ار اكس زائد تي ان اكس ايكال 0، وعندي بي ايكغيك زائد ار ايكغيك زائد تي ان ايكغيك كتساوي 0. يعني لا كونديسيون ديكيليبر هنا درت ليها لا بروجيكسيون ديالها سويفون لي دو زاكس. هنا بغيت انايا نحسب يعني لا ماس طلب ليا لا ماس. اذا هنا غادي ناخذ لا بروجيكسيون سواء على لاكس او اكس ولا لاكس او ايكغيك. اذا غادي نشوف اللي مسلكني هنا. اللي مسلكني هو لاكس ديال لي زيكس. علاش؟ فيه ار اللي ما معطياليش في المعطيات، هي كاينه كتساوي 0، وفيه تي ان اللي انا حسبتها، وفيه غتبان ليا بي اللي هي ام جي. نعرفوا بان بي ايكال ام فوا جي. اذا غادي ناخذ لا بروجيكسيون. اذا غادي نقول باغ projection sur l'axe OX on a اش غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا بي اكس بلس ار اكس غنعاودو زائد تي ان اكس ايكال 0. وغادي نمشي نعوض. شحال هي بي اكس؟ هي موان بي سينوس دو الفا. شحال هي ار اكس؟ هي 0. شحال هي تي ان اكس؟ هي تي ان ايكال 0. دونك هنا غتولي عندي بان هذه هي موان ام جي سينوس دو الفا ايكال موان تي ان. هنا مشات لهيه، يعني سيتادير كو ام ايكال تي ان ناقص غتمشي مع الناقص، وغتولي تي ان على جي سينوس دو الفا. اذا هذه هي ليكسبرسيون ديال ام. دونك ابليكاسيون نيميريك ام ايكال، اذا تي ان شحال قلنا؟ هي جوج مقسومة على الجي اللي هي 10 مضروبة في السينوس ديال 30. اذا كتعطيك بان ام ايكال هي 0.4 كيلوغرام. اذا هذه هي لا ماس ديالي ام ايكال 0.4 كيلوغرام. اذا هنايا عاوتاني غادي ندوزو يعني لابارتي يعني 4 بي. اذا قبيله راه كانت 4 ا، دابا 4 بي.
calculer la valeur de la réaction des plans inclinés. إذا غادي نولي la projection. شنو خدمت في الأول؟ خدمت la projection suivant au X. دابا غادي نمشي نخدم la projection suivant au Y. Donc par projection de la condition d'équilibre sur l'axe OY. on a شنو عندنا عاوتاني PY زائد RY زائد T1Y égale à 0. إذا PY قلنا هي moins P cos دو ألفا. RY هي R و T1Y قلنا كتساوي 0. إذا بلس 0 égale à 0. دونك هذا تولي هي moins MG cos دو ألفا plus R égale à 0. Donc R égale mg cos de alpha. Application numérique, R égale 0,4 fois 10 fois le cos de 30 degrés. Donc R égale 3,46 newton. Donc هذه R. Donc, ce qui concerne la partie numéro 1, d'abord la partie numéro 2. Et donc, la partie numéro 2, on a la partie 2. Le solide S est placé maintenant sur le plan P2. On a le plan P2. À l'équilibre, la longueur des ressorts L2 égale 25 أو 21,5 سنتيمتر. يعني في l'équilibre دابا ولا عندنا الغوسور ولا لالونجمون ديالو ماشي لالونجمون ولا لا لونغور ديالو فينال لأن فرق بين لالونجمون ولا لونغور. يعني لالونجمون هي دلتا ال. إذا ولا L2 ديالو شحال كتساوي 21,5 سنتيمتر. إذا لا بروميير كيسيون calculer la valeur. إذا calculer la valeur la nouvelle valeur de la tension T2 des ressorts. إذا كنعرف عاوتاني أنا T2 اش كتساوي K في دلتا L. هنا مازال ما بدلناش الغوسور فكا صالحة. K وقتاش كتغير ملي كتبدل الغوسور. إذا هنا عندي دلتا L بريم وي. هنا لالونجمون تغيرت. لالونجمون هنا شنو ولات هي دلتا L اللي هي L2 moins L0. دونك كتولي T2 إيكال K مضروبة في L2 moins L0. Donc, application numérique, le T2 égale 100 fois 21,5 moins 20 وما نساوش نضربو كل شي في 10 أس ناقص 2 باش تولي لي أون متر. Donc, T2 égale 1,5 نيوتن. إذا هنايا هادي يعني نهضرو على بارتي 2. هنا نهضرو على bien sûr هنا on parle de la partie 2. إذا هنا la question numéro 2. La question numéro 2, on dit que le contact entre S et le plan incliné se fait avec frottement. Ça se voit. شحال لقينا ملي ما كانش عندنا يعني شحال كانت عندنا T1 ملي ما كانش عندنا الفروتمون لقيناها هي 2 نيوتن. هي 2 نيوتن. Maintenant T2 شحال لقيناها هي 1,5 نيوتن. بمعنى ان لا سيرفاس هنا في الاول يعني ملي ما كانش كاين الفروتمون يعني لو كور لقى واحد لا ليبرتي باش تجر. هنا ما لقاش واحد لا ليبرتي. دونك كاين واحد يعني لو سيرفاس معاون الغوصور هنايا. فبطبيعه الحال كنقول بما ان يعني T1 كبر من T2 يعني فهنا كتعني donc le contact se fait avec frottement. Bien sûr كنهضروا على le contact de S
افيك لو بلون. قلنا بان هنايا نعاود هنا بان لا سيرفاس معاونه الغوصور، يعني ما خلاش لوكور يهبط، وبالتالي طونسيون الغوصور كانت ضعيفه. بار كونتر هنا النوبه الاولى ملي ما كانش عندي الفخوطمون، فهنا هبطت ليا اني اللوكور ديالي يهبط وتجر ليا الغوصور، يعني لا فورس اللي كان كيدير الغوصور فهي كانت كبيره باش يشد عنده لوكور اس. اذا اون باس على لا كيسيون نيميرو 3. هنا في لا كيسيون نيميرو 3 يعني كالكولي يعني لا فورس دو فروتمون. بيان سور هنا كنا في ليكزيرسيس في لا كيسيون نيميرو 2 بان لو كونتاكت سو في افيك فروتمون. دونك هنا غادي يطلب مني نحسب يعني هاد لا فورس دو فروتمون. هنا انا غادي نخدم دائما بلا ميثود اناليتيك اللي قلت هي اللي كتحتاج دائما في السنوات المقبله خصوصا في الثانيه باك. اذا انا كذلك كبرت الشكل، فهنا هذا هو الشكل ديالي. غادي ناخذ لي فورس اللي عندي اللي هما البوا، وعندي هنا فاش كنهضر هنا على البوا هذا بي. هنا هذه كتولي البليصه ديالها كتولي هذه هي ار ان، لان علاش دابا ولاو عندي لي فروتمون. او كتولي عندي كومبوزون الثانيه هي لي فورس دو فروتمون اف. وما نساوش لاكسيون دو ريسور او طونسيون دو ريسور اللي هي تي 2. اذا هنايا كنمشي نصاوب الغوبير ديالي كما الاول. اذا غندير او اكس او ايكغيك. اذا هنا الغوبير او اكس او ايكغيك. هنا غندير لي فيكتور يونيتير ديالي اي و جي، و غادي نخدم لا بروجيكسيون دو شاك فورس. هنا غادي نشوف لا بروجيكسيون ديال بي على لاكس او اكس او ايكغيك ما غيتغيروش من الاول لان ما وقعش تغيير ديال البوا. هنا اللي غادي الجديد عندي هنا شنو هو في ار. اذا هنا ار فكنلاحظوا بان ار ان و اف كيكونوا واحد المتوازي اضلاع، و ار هي الجمع ديالهم بجوج كتكون يعني هي واحد القطر في المتوازي الاضلاع، وكتكون هذه هي ار ديالي. هنا في الشكل كيبانوا ولاو بزاف ديال لي فورس. وهنا كيتسائل التلميذ ويلي حنا كنخدموا غير على ليكيليبر دان كور سوليد سومي ا 3 فورس، هما ولاو بزاف ديال لي فورس. كنجاوب كنقول بان مازالين عندنا 3 فورس اللي هما ار واللي هما تي واللي هما بي. هذيك ار ان و اف هي غير لا بروجيكسيون ديال ار سويفون لاكس او اكس وسويفون لاكس او ايكغيك. وغادي نشوفوها دابا. اذا لا خدمنا لا بروجيكسيون ديال ار غنخدموها على لاكس او اكس على لاكس او ايكغيك. عندي ار اكس ايكال ار ايكغيك ايكال شحال هي لا بروجيكسيون ديال ار اكس. هنا لاحظوا بان ار اكس هي هذه اللي كندير دابا هي. وشنو هي بكل بساطه اف لا فورس دو فروتمون. اذا هي اف. واش غندير بلس اف ولا موان اف؟ لاحظوا بان لو سونس ديال اف مالو مع او اي راه في لو ميم سونس، دونك غنخليها بوزيتيف. شحال هي لا بروجيكسيون ديال ار ايكغيك؟ ار ايكغيك ار كتعني لا بروجيكسيون ديال ار على لاكس او ايكغيك هي هذه. اذا هي هذه هي ار ان هي ار ان. واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ لاحظوا بان لو سونس ديال ار ان مع او اي عندهم ميم سونس، دونك حتى هي تبقى بوزيتيف. اذا دابا غادي ندوزو لتي 2. تي 2 اذا عندي او اكس او ايكغيك عندي تي 2 اكس ايكال تي 2 ايكغيك ايكال تي 2 اكس. لاحظوها بان هي هادي ومالها راه كوانسيد مع لاكس او اكس وراه غاديه معاه في لو ميم سونس، دونك هي تي 2. او في تي ايكغيك راه لو سيبور ديال تي 2 مالو راه بيربونديكولير مع لاكس او ايكغيك، اذا لا بروجيكسيون ديالو عليه كيساوي زيرو. او غندوزو لو بوا. لو بوا ما تغيرش، ما طرحش عليه شي تغيير. علاش؟ لان كنخدم بلو ميم كور. اذا بوا اذا عندي بي اكس و بي ايكغيك. فقبيله شفناهم بان عندي هذا فيه موان بي سين دو الفا وهذا فيه موان بي كوس دو الفا. اذا هنا باش نحسب انا اف واش غناخذ لاكس او اكس ولا لاكس او ايكغيك؟ بيان سير غادي ناخذ لاكس او اكس. علاش؟ لان بكل بساطه هما طالبين مني اف و اف كتبان في لاكس او اكس. دونك هنا كنقول باغ بروجيكسيون sur l'axe OX des conditions d'équilibre يعني de la condition d'équilibre يعني كنديروا la projection ديال la condition d'équilibre
يعني حاولت نضيقها هنا. إذا كتولي عندي بي إكس بلس تي دو إكس بلس ار إكس كتساوي شحال؟ زيرو. شحال هي بي إكس؟ فهي موان بي سين دو ألفا. شحال هي تي دو إكس؟ هي تي دو وشحال هي ار إكس؟ هي بلس اف إيكال أ زيرو. دونك اف شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا هي بي سينوس دو ألفا موان تي دو كتساوي هي ام جي سينوس دو ألفا موان تي دو. هذه هي اف. دونك ابليكاسيون نيميريك، فا اف إيكال 1 فوا هنا عندي 100 غرام غتولي 1 كيلوغرام فوا 10 ديال جي فوا سينوس ديال 30 moins 1,5 égale 3,5 égale 3,5 هنا تعطيني 5 moins 1,5 égale 3,5 نيوتن. Donc F égale 3,5 نيوتن